لا سيميولوجي هو كاع الموديل طويل اللي فيه بزاف لي كور، وهي لا باز تاع لا ميديسين. جون كاع لي كور اللي غادي تقراهم في لا سيميو غادي تعاودوهم في لو سيستيم موديلور. باغ اكزومبل في كيما سيميو فيها كاع لي بارتي تاع لو سيستيم موديلور، غادي تقرو شويه من الغاسترو، شويه من كارديو، شويه من بنومو، شويه من او ار ال، شويه من نورو، وهي رايحه. اسمها في لا سيميولوجي ما تعتمدوش على الحفظ، تحكم بوليكوب تحفظها ديما تخرج باسكو بزاف لي كور. الواحد اللي كيفهم بزاف ويتفرج لي فيديو يدير ريزومي في ورقه ولا ويسي يفهم دوطخ سورس. كي يكون الكور ماشي شباب ما يعجبهش وكاع يشوف دوطخ سورس. وغادي نقول لكم منين تجيبوا لي سورس. في التروازيام اني كنت شاريه ليفر حملاجه، بصح ما كنتش نستعملها بزاف باسكو كنت نستعمل كثير لي كور. وفي لابارتي تاع الغاسترو كنت نبغي نفهم، كنت نستعمل الكابي مالكري يقرو به في الكاتريام اني، في الكاتريام اني كابي، بصح انا كنت نقرا به في التروازيام اني، كان يعجبني فيه فيزيوبات ونبغي نفهم بزاف. تنجمو تاني تشوفوا في الدرايف تاع الكاتريام اني لي ريزومي ولي بي دي اف تاعهم يعاونوكم. الوغ نبداو بهاد لاغاسترو فيها غادي تقروا لي زيكزامان كلينيك دو لاباري ديجستيف، لي دولور ديجستيف، غادي تقروا تروبل دو ترانزيت، دياري، constipation. Un cours à les hémorragies digestives hautes et basses, les cours de l'œsophage, les gars œsophage, cancer de l'œsophage, sémiologie œsophagienne, un cours foie et voie biliaire, licteur et surtout la physiopathe. Qui te fait mon physiopathe? C'est vraiment lecteur. Donc colique hépatique, exploration, litiase des voies biliaires, cholécystite, cirrhose, hypertension portale, les acides, kyste hépatique du foie. هذا يعاونكم كور تاع الباراسيتوس ونقروها مليح في الباراسيتو. هذا عندكم كور تاني على ليباتوميغالي. عندكم بونكريا ابانديس، انا هذا كور ابانديس ايغو بونكرياتيت ايغو ما قريتش ما من الكور تاعنا، شفت دوطخ سورس كاع كولون ريكتوم، كرو كونسير دو ريكتوم، pénétration, sémiologie de l'intestin grêle, hémorroïdes, occlusion intestinale aiguë, ischémie mésentérique, un fractus entéromésentérique, les hernies hiatales, hernie de laine. وعندكم كور على البيريتونيت، هذا كور كان يهبني تاع الصح. شوفوا بزاف لي فيديو اسيو تفهموا. دوك يكون عندكم الوقت اسيو تقروا بهذا كيما قلت لكم. عندكم الكابي مليح بزاف في هاد لابارتي تاع الغاسترو. نجمو تعاونوا رواحكم بالدرايف تاع الكاتريام اني، دخلوا فيه تلقوا لي ريزومي دي سورس كيما دي بي دي اف، نجمو يعاونوكم باش تفهموا غايه. اللي يبغي يفهم مليح هذه هي في الغاسترو. هاد لابارتي او ار ال كان عندنا غير كالكو كور، غير دي ديفينيسيون نوسيون كارساي، سيميولوجي دو لوغي، les urgences en ORL, sémiologie du nez et des sinus. Les cours à l'état général, par exemple l'état général, les signes de gravité, la fièvre, sémiologie pondérale, partie respiratoire, la pneumologie, la dyspnée, la gêne respiratoire, les douleurs thoraciques, exploration fonctionnelle respiratoire, hémoptysie, sémiologie des affections de la plèvre. وهذا الكور surtout قروه مع الكور تاع الراديو، syndrome pleural وكا هكا باش تفهموا بين لا كلينيك ولا راديو. لا تو كون syndrome pneumologie دي كور خفاف ملاح، قرو غير لي كور يكفو. شوفوا sémiologie vasculaire، un examen paraclinique en infectiologie. كاين دي كور تانيين واحد اخرين على الانفكسيولوجي. لي كور ديماتولوجي حنايا عاونوا رواحكم بلا شين يوتيوب ابراهيمي. تقدروا examen clinique et paraclinique en hématologie, interprétation de l'hémogramme, les anémies, splénomégalie, adénopathie. عندكم لو سيندروم هيموراجيك، غادي الفيزيوبات تجيكم شويه صعيبه بالك بصح هي حاجه ساهله. تفرجوا لي فيديو عليكم بلي فيديو اسيو تفهموا لي كور باش يكون عندكم اون باز كي تطلعوا كاتريام اني تجيكم تري فاسيل كاتريام اني. لا كارديولوجي باش نقول لكم غادي مسيميو تدو حاجه كبيره، لا باسكو لا كارديو اللي تقروا الكاتريام اني عاد باش تبداو تفهموا شويه. كيما في الكاتريام اني كان عندي دو ليفر نقرا بهم الكارديو، كنت نقراها بهاد الليفر ايبيليس وكابي، وكان كاين عندنا تاني ان ليفر تاع لو سي جي. والحاجه اللي بغيت نوصلها لكم، واحد ما يلقش يسبق الاحداث كاع. اذا لقيت روحك ما تفهمش ما تحكمش مليح، عادي كي غادي يطلع الكاتريام اني كلشي يجيك ساهل، كاين دي سورس عندك الوقت باش تقرا مليح، تمدوا فكره ونظره شامله على هاد. عندكم كور d'hypertension artérielle, le CG normal, examen clinique en sémiologie cardiaque pour ساهل, assistance à un prof, les palpitations,
لي بالبيتاسيون اليومين هذا ما قبطهمش، نقروهم مليح نتوما في السيميو باسكو هاد الكور ما يتعاودش. سانكوبي ليبوتيمي تاني ما يتعاودش في الكارديو، قروه من دروك غايه. اوسكولتاسيون كاردياك، اوسكولتاسيون كاردياك هذا تفهموا حتى تطلعوا الكاتريام اني كي تقروا لي فالفيلوباتي ريتريسيسمون ميترال ريتريسمون اورتيك تقروهم بلي ديتاي. حنا عاد باش تفهموا لوسكولتاسيون كاردياك باسكو غير هكا ما غادي تحفظوه بيتمون. انا ما حفظتهاش في لي سيميو هذا. سيميولوجي دو لانسفيزونس كاردياك، هذا اللي يبغي يفهمها يتفرج فيديو تاع اي ام اس شانل. هاد الكور يتعاود في الكارديو عام الجاي. عندكم اوسكولتاسيون كاردياك نورمال كيما قلت لكم توجور تقروا السيميو قروا معاها لي كور تاع لا راديو. كاين راديوغرافي تاع لي سيميو راديوغرافي دي كافيتي كاردياك. عندكم لا سيميولوجي تاع الاندوكرينولوجي وعندكم اكيليب اسيدو بازيك مامودو في رحبه. الوغ في الاندوكرينو غادي تقروا على الكواطخ انو دو تيروفيديان hypoglycémie, hyperglycémie, sémiologie de l'hypophyse, sémiologie cérébralienne ou la glande thyroïde, sémiologie thyroïde, hyperthyroïde, hypothyroïde. هادو قاعد يتعاودوا في الاندوكرينو ان شاء الله، كلشي يتعاود في الاندوكرينو تقولهم في السانكيام اني اندوكرينو. اباغ الحاجه اللي تركزوا عليها بزاف في السيميو ركزوا على الاكيليبر اسيدو بازيك، فهموا مليح. انا لحد دروك راني عاده عاقله عليه، قريتها غايه في 3 اني جاي يطيح هذا في الكونكور تاع ريزيدانو. الحاجه اللي تعاونكم باش تفهموه اللي قريتو اكيليبر اسيدو بازيك في الفيزيو ولا دوزيام اني، هادو تاع لي بيكربونات ريغولاسيون دو بي اش. عندكم ثاني لي سيندروم دي مات لي تروبل ديدراتاسيون هيبر هيدراتاسيون ديزيدراتاسيون. حاولوا تفهموا هاد الصوالح. لا سيميولوجي نورولوجيك هذا كان افضل بارتي، هي والكاسترو كنت نبغيهم بزاف، سيرتو لي بروف اسيستو يفهموا غايه ويوروا لكم هكا دي زيكزامان كلينيك تشوفوهم يفهموكم وتفرجوا لي فيديو ثاني. عندكم في النورو لي سيندروم مينانجي سيفالي ليكزامان نورولوجيك تعاودوه في النورو تقروا غايه شوفوا لي فيديو. وهاد ليكزامان نورولوجيك واحد يسيي في الدار يدير ليكزامان نورولوجيك لا فامي تاعه يسيو تبراتيكو ليكزامان نورولوجيك ديروا في كلكو مينوت تكملوه. كونكور على لو سيندروم بيراميدال وكور على لي زاتاكسي وكنت هكا ندير طابلو غير بالورد نعيش روحي نقعد ندير ريزومي ندير غير الكور كشكور طويل فيه 20 باج ولا اللي ما نقدش نحفظه نعرف روحي بلي نهار لافي يغبني. بارتي دو لونفون عندكم انومالي دو لا ميغراسيون تستيكولار. سيميولوجي دو لا هانج سيميولوجي دو كود سيميولوجي دو لاباري لوكوموتير. هاد لي كور صراحه ما يزيدوا ما ينقصوا في المعلومات تاعك، شغل غير يعيوك زايدينهم لك باش يعيوك. حتى تسمى حتى غادي تقرا موديل تاع تروماتو اوتير روماتو تروماتو بس كمان يعني عاد باش تسمى باش تكبدوا كاع زعما هاد لي كور غير هكا قشور. عندكم لي كور تاع ليغولوجي شغل دي ديفينيسيون هكا لي نوسيون باش هكا تتعلموا. عندكم هاد les explorations pathologiques en neurologie تقراو على لي ديفينيسيون كيما ديزيوري بور لا كيوري ريتونسيون كرونيك ريتونسيون aiguë d'urine purée donc les maturiers anomalie de la TRS حاجه سهله نديرو ليكتور شويه فاهمه وصاي. ودي فيديو سورتو لي فيديو اللي انا كنت نتفرج غير الفيديو تاع ديك لاشين سيميولوجي. هذه هي لا سيميولوجي غادي نوري لكم لي ريزومي بوغ تريتمون مالكمش اوبليجي باش تقروه. وبغيت نوري لكم الكتاب هذا ماذا بيا ما يكون عندكم باش واحد يعرف وين يدير زعما. هذا الكتاب يدير 250 تلقوه عند جاسم فيه 600 اوردونونس في كاع لي بارتي تاع لي ريزومي تاعي. ما كنتش نكثر الكتابات نديرهم في مام با 30 مينوت. واحد اللي يعرف روحه يدير ريزومي في 4 اور ولا كاع نهار ما كان له. انا 30 مينوت ماكسيموم والريزومي شي يكون فيه غير اون فاي باش ندير 40 ورقه اون فاي باغ اكزومبل ديسفاجي نكتب منها لي زيتيولوجي وتروح لي نعقل عليهم. انا كنت بازي على لا كلينيك ولي زيتيولوجي ولا راني دايره على الار جي او. يا راح باغ اكزومبل هنا لا سيميولوجي فاسكولار غير لي نوسيون امبورطونط. حنا وليت ندير لي ريزومي بلي فاتر لي فاتر هما باش يجيو ريزومي شابين ترسموا شويه باسكو راكم تشوفوا السيميولوجي شحال فيها. هذه هي لا سيميولوجي.